والله واش بديت بحمامه زاوج، ومن بعد بشوي مقنين، ومن بعد بشوي هذيك، بشوي دجاجه dindon حجله، ومن بعد بشوي بشوي الواحد هكذا بدا هكذا فرخ الطاوس العادي هذاك. ومن بعد سمعت باللي كاين des races هكذا تاع les faisans، جبت la race faisan commun العادي هذاك. ومن بعد بشوي بزالوا les races اخرين كيما ال faisan doré، doré Isabelle، l'ail d'Amherst، vénéré، l'argenté، commun، ténébreux، l'ail blanche، les races بزاف. كل خطره واش نجيب، والحمد لله دوك راني شريت القطعة تاع الارض هذه ودرت فيها هذو الديار تاعهم هذو، نظمتهم bien، كل race وحدها، même في التزاوج ما يتخلطوش. الحمد لله هما نقدر نقول لك هواية مربحة. كاين مثلا couple faisan دير 40 مليون مثلا، كاين couple طاوس دير 50 مليون، كاين كوبلا نعام دير 70 مليون. هذو ما عندهمش ثمن، ما عندهمش ثمن. هذو المشكل تاعهم ما كانش، كون جاو كاينين كنت تقدر تحدد الثمن تاعهم.